بيتر اف دراكر، عميد فلاسفة الإدارة والشركات في أمريكا، جريدة وول ستريت. ممارسة الإدارة. بيتر اف دراكر، الكتاب الكلاسيكي الذي وضع قواعد الإدارة كما نعرفها اليوم. بيتر دراكر The Practice of Management كان الكتاب المرجع الذي بين يديكم منذ أول إصدار له عام 1954، أول كتاب يبحث في الإدارة ككل وفي طبيعة عمل المديرين باعتباره مسؤولية منفصلة عن غيرها من المسؤوليات. وقد وضع هذا الكتاب قواعد ممارسات الإدارة المعاصرة، ويظل هذا الكتاب المرجعي الأساسي سهل اللغة، كتاب لا غنى عنه لدارسي الإدارة وللمديرين الطموحين وللمهنيين المخضرمين. إنه الرجل الذي اخترع الإدارة. صحيفة بزنس ويك. إننا مدينون لبيتر دراكر بصورة لا يمكن وصفها. توم بيترز. يعرف العالم كله أن دراكر أعظم مفكري الإدارة في القرن الماضي. جاك ويلش. لا تزال أفكار دراكر تثبت قوتها ويتردد صداها، مما يجعل الرجل طرازا كاملا في حد ذاته. جريدة فورتشن. بيتر اف دراكر يعتبر واحدا من أعظم مفكري الإدارة، وقد ألف دراكر أكثر من 35 كتابا، لذلك تركت أفكاره أثرا هائلا على تشكيل الشركات الحديثة. وحصل دراكر عام 2002 على الميدالية الرئاسية للحرية. وعلى مدار حياته عمل دراكر مؤلف ومعلم وفيلسوف وصحفي ومستشار وأستاذ في كلية بيتر اف دراكر وماساتوتشي إيتو للدراسات العليا في إدارة الأعمال بجامعة كليرمونت جراديوت يونيفرسيتي. قد قدم الكتاب بتصدير وتمهيد. بلش مقدمة طبيعة الإدارة، دور الإدارة، وظائف الإدارة، التحدي الذي يواجه الإدارة. الجزء الأول إدارة الشركة، قصة سيرز، ما الشركة، ما عملنا وماذا ينبغي أن يكون، أهداف الشركة، قرارات اليوم تحقق النتائج المستقبلية، مبادئ الإنتاج. الجزء الثاني إدارة المديرين، قصة فورد، الإدارة بالأهداف والسيطرة على الذات. مهمة المديرين هي الإدارة، روح المؤسسة، الرئيس التنفيذي ومجلس الإدارة، تطوير المديرين. بالجزء الثالث بنية الإدارة، ما نوع البنية، تكوين البنية، الشركات الصغيرة والكبيرة والنامية. بالجزء الرابع إدارة العمال والعمل، قصة شركة IBM، توظيف العامل بكامله، هل أفلست إدارة شؤون العاملين، هل تنظيم العنصر البشري يحقق قمة الأداء، تحفيز العامل لتحقيق قمة الأداء، البعد الاقتصادي، المشرف على العمال، الموظف المهني. بالجزء الخامس معنى أن تكون مدير، المدير وعمله اتخاذ القرارات، مدير المستقبل. بالخاتمة مسؤوليات الإدارة ومراجع مختارة والفهرس وبيتر دراكر في سطور. دور الإدارة، العنصر الفعال في كل شركة، مجموعة مميزة وقيادية. ظهور الإدارة، إسهام العالم الحر في الإدارة. وظائف الإدارة، الإدارة هي أقل النظم المؤسسية شهرة. أداة الشركات، المهمة الأولى الأداء الاقتصادي، الوظيفة الأولى إدارة الشركة، الإدارة كفعل إبداعي، الإدارة بالأهداف، إدارة المديرين. الشركة كوحدة كاملة، المديرون لابد أن يديروا القدرات وليس الإعاقات هي ما يهم. إدارة العامل والعمل، بعد الوقت في الإدارة، الطبيعة التكاملية للإدارة. التحدي الذي يواجه الإدارة، الثورة الصناعية الجديدة، الأتمتة بين الخيال العلمي والواقع. ما الأتمتة؟ المبادئ التصورية وليس التقنيات أو الأدوات. الأتمتة والعامل، الأتمتة والتخطيط والاحتكار. متطلبات الإدارة، قصة سيرز، ما الشركة وكيف تدار، أرض مجهولة سيرز وروبك كمثال. كيف أصبحت شركة سيرز شركة، ابتكارات روزين والد، اختراع وحدة الطلب البريدي. المرحلة التالية لشركة سيرز مع جنرال وورد، تخطيط البضائع وتطوير المدير، تيفي هاوزر، والتحديات المستقبلية. ما الشركة؟ الشركة ينشئها ويديرها الناس وليس القوة. خطأ فكرة تعظيم الربح، الربح وليس التبرير المنطقي هو الشرط الموضوعي للنشاط الاقتصادي. غرض الشركة إيجاد العميل، وظيفتنا مبادرة الأعمال، التسويق والابتكار. التسويق ليس نشاطا متخصصا. الحل الذي توصلت إليه شركة جنرال شركات الأعمال كأداة للنمو الاقتصادي، الاستفادة المثمرة من كل الموارد المنتجة للثروة. ما قوة العمل المنتجة؟ الوقت ومزج المنتج ومزج العملية وبنية المؤسسة كعوامل الإنتاجية. وظيفة الربح، كم نسبة الربح المطلوب. إدارة الأعمال كنشاط عقلاني. ما عملنا وماذا ينبغي أن يكون؟ إن السؤال عن عملنا ليس سؤالا سهلا وليس واضحا. مثال شركة الهاتف الأمريكية، عدم القدرة على إجابة هذا السؤال يمثل مصدر كبير لفشل الشركة. الإجابة صحيحة عن هذا السؤال تمثل سبب كبير في نمو الشركة وتحقيقها للنتائج. السؤال الأكثر أهمية عندما تكون شركة ناجحة، من العميل؟ ماذا يشتري العميل؟ كاديلاك وباكارد، ما القيمة بالنسبة للعميل؟ ماذا سيصبح عملنا؟ ماذا ينبغي أن يكون عملنا؟ الربحية كهدف. أهداف الشركة، خطأ الهدف الواحد. مجالات الثمانية الأساسية لشركة الأعمال، الأهداف الملموسة وغير الملموسة. كيف نضع الأهداف؟ وضعية السوق والابتكار والقيمة المساهمة. الموارد المادية والمالية، ما قدر الربحية. سياسة رشيدة لاستثمار رأس المال، المجالات الأساسية الأخرى.
قرارات اليوم تحقق النتائج المستقبلية. لا بد للإدارة أن تتنبأ بالمستقبل، معرفة دائرة العمل، معرفة مدى التقلبات، معرفة الأساس الاقتصادي، تحليل توجهات السوق. مديرو المستقبل هم الضمان الوحيد الحقيقي. مبادئ الإنتاج: القدرة على الإنتاج عامل محدد ومقيد دائما. الإنتاج ليس تطبيقا للأدوات على المواد الخام، بل تطبيق للمنطق على العمل. لكل نظام إنتاج منطقه الخاص ومتطلباته الخاصة من الشركة والإدارة. النظم الثلاثة للإنتاج: نظام إنتاج المنتج الفريد، الإنتاج الكبير بالأسلوب القديم، والإنتاج الكبير بالأسلوب الحديث. نظام إنتاج العملي: ما ينبغي للإدارة أن تطلبه من العاملين في الإنتاج: الأتمتة، ثورة أم تغيير تدريجي. فهم مبادئ الإنتاج المطلوبة من كل مدير على مدار العقود القادمة. قصة فورد: المديرون هم الموارد الأساسية للشركة وأكثرها ندرة وتكلفة وفناء. محاولة هنري فورد الاستغناء عن المديرين. الانهيار الوشيك لشركة فورد لصناعة السيارات. إعادة بناء الإدارة في شركة فورد. معنى إدارة المديرين: إدارة وليس تفويض. المتطلبات الستة لإدارة المديرين: الإدارة بالأهداف والسيطرة على الذات. قوى سوى التوجه المصنعية: ضرورة وخطر. سوء التوجه الناتج عن الرئيس: ماذا ينبغي أن تكون أهداف المدير. الإدارة بالمحفزات: كيف ينبغي وضع أهداف المديرين ومن يجب أن يضعها. السيطرة على الذات من خلال المعايير. الاستخدام الصحيح للتقارير والإجراءات. الإدارة. مهمة المديرين هي الإدارة. ما عمل المدير: المهام الفردية ومهام الفريق. نطاق المسؤولية الإدارية: سلطة المدير ورؤسائه. روح المؤسسة: كيف نجعل الناس العاديين يفعلون أشياء فوق عادية. اختبار الأداء: التركيز على مواضيع القوة، الممارسات وليس الأقوال. خطورة الأداء المتوسط الآمن: لن تصبح ثريا ولكنك لن تفصل من العمل. لا يمكننا ترقيته ولكنه يعمل معنا منذ فترة طويلة، لذلك لا يمكننا فصله. الحاجة للتقييم: التقييم من خلال الأداء ومواضع القوة. المكافآت كإثابة وحافز. هل تأجيل الإثابة مفيد؟ إعطاء الترقية أهمية كبيرة. نظام معقول للترقية. قرارات حياة أو موت. مراجعة المديرين الذاتية لروح المؤسسة التي يعمل بها. من لا نرشحه لشغل الوظائف الإدارية. وماذا عن القيادة؟ الرئيس التنفيذي ومجلس الإدارة. عنق الزجاجة هو أعلاها. كم عدد الوظائف التي يقوم بها الرئيس التنفيذي للشركة؟ ما مدى سوء تنظيم الوظيفة؟ خطأ تصور الرئيس التنفيذي الفرد. وظيفة الرئيس التنفيذي كعمل فرد. العزلة المفروضة على الرئيس. مشكلة خلافة رئيس الشركة. المتطلبات المستقبلية من وظائف الإدارة العليا. أزمة تصور الرئيس التنفيذي الفرد. التحرر منها في الممارسة. كيفية تنظيم فريق الرئيس التنفيذي. فريق عمل وليس لجنة. لا معارضة من أحد أفراد الفريق التنفيذي لفرد آخر. وضوح التكليف في كل جوانب وظيفة الرئيس التنفيذي. كم عدد فريق عمل الرئيس التنفيذي. مجلس الإدارة. سبب الحاجة لمجلس إدارة. ما ينبغي أن يقوم به مجلس الإدارة ومن أي شيء ينبغي أن يتكون. تطوير المديرين مسؤولية ثلاثية للشركة وللمجتمع وللفرد. ما لا يحقق تطوير المدير. لا يمكن أن يكون تطوير المديرين مجرد تخطيط للترقية وإيجاد أشخاص احتياطيين. مبادئ تطوير المدير: تطوير المجموعة الإدارية بالكامل. التطوير من أجل متطلبات المستقبل. تطوير الوظائف لا يكفي. كيف نطور المديرين؟ احتياجات تطوير الفرد. تخطيط قوة عمل المدير. تطوير المدير ضرورة لا رفاهية. ما نوع البنية؟ نظرية المؤسسة والمدير العملي. تحليل الأنشطة، تحليل القرارات، تحليل العلاقات. تكوين البنية: المتطلبات البنيوية الثلاثة للشركات. تنظيم الأداء. أقل عدد ممكن من المستويات الإدارية. تدريب كبار القادة المستقبليين واختبارهم. المبدأان البنيويان: اللامركزية والفيدرالية. مزاياها، متطلباتها، أوجه قصورها، قواعد تطبيقها. اللامركزية التشغيلية، متطلباتها وقواعدها. الروح العامة للشركة في ظل اللامركزية. القرارات المتروكة للإدارة العليا. الترقيات عبر الشركة بالكامل. المبادئ المشتركة. أعراض سوء التنظيم. بنية غير متوازنة للمجموعة الإدارية. الشركات الصغيرة والكبيرة والنامية. أسطورة الشركة الصغيرة المثالية: ما الحجم الجيد للشركة؟ عدد الموظفين ليس معيارا. شركتين هيدسون وكرايزلر. العوامل الأخرى: وضع الشركة في المجال والاحتياجات الرأسمالية والدورة الزمنية للقرارات والتكنولوجيا والنطاق الجغرافي. بنية إدارة الشركة: ما يحدد حجمها. المراحل الأربعة لحجم الشركة. متى تكون الشركة متضخمة في الحجم؟ الشركة التي لا يمكن إدارتها. مشكلة صغر حجم الشركة. عدم وجود نطاق أو رؤية لدى الإدارة. الشركة العائلية: ماذا تستطيع الشركة الصغيرة أن تفعل؟ مشكلة كبر حجم الشركة. الرئيس التنفيذي للشركة ووظيفته. خطر الزيادة الداخلية: العاملون بالخدمات وإمبراطورياتهم الخاصة. كيف ننظم العمل الخدمي؟ المشكلة الكبرى: النمو. تشخيص مرحلة النمو. تغيير التوجهات الأساسية. النمو. المشكلة الناتجة عن النجاح. قصة شركة IBM: المورد البشري هو المورد الأقل كفاءة في التوظيف. المورد الوحيد الواعد بالأداء الاقتصادي الجيد. زيادة أهمية المورد البشري في ظل نظام الأتمتة.
ابتكارات شركة IBM، تحويل الوظيفة إلى تحدي، مشاركة العمال في التخطيط، رواتب العمال، الحفاظ على وظائف العمال، مسؤولية الإدارة، توظيف العامل بكامله. العناصر الثلاثة في إدارة العامل والعمل: العامل كمورد، مورد بشري ومورد بشري. الإنتاجية توجه نفسي، مطلوب بديل للخوف. العامل والمجموعة، البشر فقط هم من يتطورون. متطلبات الشركة من العامل: خطأ، فكرة عمل عادي مقابل أجر عادي. استعداد العامل لقبول التغيير. متطلبات العامل من الشركة: البعد الاقتصادي، الأجر من منظور العامل والشركة، المعنى الثنائي للربح. هل أفلست إدارة شؤون العامل؟ إدارة شؤون العامل والعلاقات الإنسانية. ماذا حققت إدارة شؤون العاملين؟ التصورات الخاطئة الثلاثة الأساسية: فكرة العلاقات الإنسانية ومعوقاتها. الإدارة العلمية هي التصور الأكثر ممارسة في إدارة شؤون العاملين. الأفكار الأساسية: أثرها العالمي، توقفها منذ بداية العشرينات، النقطتين العمياوان بها قاف طاء أم قط. الفصل بين التخطيط والفعل. الإدارة العلمية أو التكنولوجيا الحديثة. هل أفلست إدارة شؤون العاملين؟ هل تنظيم العنصر البشري يحقق قمة الأداء؟ هندسة الوظيفة. الدرس الذي نتعلمه من خط تجميع السيارات. معناه الحقيقي: خط التجميع عبارة عن تصميم لا يتميز بالكفاءة. العمل الآلي للماكينة وتكامل عمل الإنسان معه. قواعد التكامل. تطبيق الإدارة العلمية. حاجة العامل لرؤية النتيجة. حاجة العامل إلى السيطرة على سرعة العمل وإيقاعه. بعض التحديات التي تتضمنها كل الوظائف. تنظيم الناس للعمل. العمل كفرد، العمل كفريق. التوظيف المناسب. متى تساوى 90 يوما 30 عاما. تحفيز العامل لتحقيق قمة الأداء. التحفيز المطلوب: شعور العامل بالرضا ليس كافيا. الشركة تحتاج إلى المسؤولية. العامل المسؤول. معايير الأداء المرتفعة. هل يمكن إدارة العمال بالأهداف؟ أداء الإدارة. تعليم العامل باستمرار. الرؤية الإدارية. الحاجة إلى المشاركة. نموذج مثال: أنشطة المصنع كمجتمع. والبعد الاقتصادي. الحوافز المالية ليست مصدر للتحفيز الإيجابي. القرارات الأهم والأقرب اتخاذ في هذا المجال: التوقع المضمون للدخل والتوظيف، مقاومة الربحية، مشاركة الربحية والملكية. لن توجد وظيفة ما لم توجد مبيعات. المشرف على العمال. هل يمثل المشرف إدارة من منظور العامل؟ سبب ضرورة أن يكون المشرف مدير. مسؤولية المشرف الصاعدة. وظيفتها: المشرف في الارتباك الحالي، تقليل حجم إدارة المشرف، حل خاطئ. ما يحتاج إليه المشرف: أهداف إدارة الإدارة التي يرأسها المشرف، فرص الترقية للمشرف والعامل، الوضع الإداري للمشرف، ما ينبغي أن تكون عليه وظيفة المشرف، الحاجة للمديرين وليست لمشرفي العمال. الموظف المهني. هل الموظف المهني جزء من الإدارة؟ الموظف المهنيون هم الفئة الأسرع نمو في مجال العمل. الموظفون ليسوا إدارة ولا عمال يدويين. الموظف المهني والعامل. احتياجات الموظف المهني: أهدافه، فرصه، راتبه، تنظيم وظيفته وعمله، منح التقدير المهني. المدير وعمله. لحية بيضاء طويلة أم عبقرية شاملة؟ كيف يؤدي المدير عمله؟ عمل المدير. المعلومات، أدوات المدير، استخدام المدير لوقته، مورد المدير، الإنسان. الشرط الأساسي للمدير: النزاهة. ماذا يشكل المدير؟ المدير كمعلم. الرؤية والمسؤولية الأخلاقية تحددان المدير. اتخاذ القرارات. القرارات التكتيكية والقرارات الاستراتيجية، وهم حل المشاكل. المهمتان الأكثر أهمية: إيجاد الأسئلة الصحيحة وجعل الإجابات ذات كفاءة. تعريف المشكلة. ما العامل الحاسم؟ ما الأهداف؟ ما القواعد؟ تحليل المشكلة. توضيح المشكلة. إيجاد الحقائق. تعريف المجهول. إيجاد حلول بديلة، بديل عدم فعل أي شيء. إيجاد أفضل الحلول. البشر كعامل في اتخاذ القرار. جعل القرار كفءا. الترويج للقرار عنصر للكفاءة. الفهم والقبول. المشاركة في اتخاذ القرار. أدوات جديدة لاتخاذ القرار. ما تحليل العمليات؟ أوجه القصور، تحليل العمليات المخاطرة، أسهامات تحليل العمليات، تدريب الخيال، اتخاذ القرار. ومديرو المستقبل. مدير المستقبل. المتطلبات الجديدة، المهام الجديدة ولكن لا يوجد بشر جدد. التخلص من المدير الذي يعمل بحدسه. إعداد مدير المستقبل. التعليم العام للشباب. تعليم المدير للخبرة ولكن تظل النزاهة دائما هي الأساس. مسؤوليات الإدارة. الشركة والمجتمع. المسؤولية العامة الثلاثية للإدارة. التطورات الاجتماعية التي تؤثر على الشركة. الأثر الاجتماعي للقرارات في الشركات. جعل الربح. المسؤولية الاجتماعية الأولى. الحفاظ على توافر الفرص. الإدارة كمجموعة قيادية. تأكيد المسؤولية تتطلب سلطة دائما. ما السلطة الشرعية للإدارة؟ الإدارة والسياسة المالية. المسؤولية الأساسية: جعل ما يحقق الصالح العام من مصلحة الشركة. ولد دراكر بالنمسا عام 1909 وكان كاتب وأستاذ جامعي واستشاري إدارة، ويصف نفسه بأنه عالم بيئة اجتماعية، ويستكشف الطرق التي ينظم بها البشر أنفسهم ويتفاعلون معهم بالطريقة نفسها التي يلاحظ بها عالم البيئة الطبيعية البيولوجية ويحللها. وصفت مجلة بزنس ويك دراكر بأنه الرجل الذي اخترع الإدارة، وقد أثر دراكر تأثير مباشر على عدد كبير جدا من القادة في أعداد كبيرة ومتنوعة من المؤسسات عبر كل قطاعات المجتمع. ومن بين هذه المؤسسات الكثيرة البيت الأبيض وشركة جنرال إلكتريك وشركة IBM وشركة انتل وشركة بروكتر أند جامبل
وجمعية فتيات الكشاف الأمريكية واتحاد العمال الزراعيين. ألف دراكر 39 كتاب بالإضافة لمقالاته العلمية وغير المتخصصة التي لا تحصى، وقد تنبأ بالكثير من التطورات الكبرى في أواخر القرن العشرين، ومنها الخصخصة واللامركزية وصعود اليابان لقوة اقتصادية عالمية والأهمية الكبرى للتسويق والابتكار، وأهمية مجتمع المعلومات الذي يتميز بالتعلم على مدار الحياة. وفي نهاية الخمسينات من القرن الماضي ابتكر دراكر المصطلح العامل في المعرفة، وقضى بقية حياته في التنظير للعصر الذي نستخدم فيها أعداد هائلة من الناس عقولهم أكثر من استخدامهم جهودهم البدنية. وقد دعا دراكر على مدار حياته إلى إيجاد توازن صحي بين الاحتياجات قصيرة الأمد والقدرة على الاستمرارية على المدى البعيد، وبين الربحية والالتزامات الأخرى، وبين الرسالة المحددة للمؤسسات الفردية والصالح العام، وبين الحرية والمسؤولية. كان أول كتاب مهم لدراكر هو نهاية الإنسان الاقتصادي The End of Economic Man، الذي نشر لأول مرة عام 1939، وهو الكتاب الذي جعل وينستون تشرشل يصف دراكر بعد قراءته بأنه واحد من أولئك المؤلفين الذي يمكن الصفح عن أي شيء يقوله، وليس ذلك لأن له رأيه الخاص فقط، بل ولأن لديه موهبة تحفيز الآخرين على التفكير. وقد قاد فضوله الدائم بشأن العالم من حوله ورغبته القوية في تحويل العالم إلى مكان أفضل إلى مواصلة الكتابة لفترة أطول بكثير من غيره من الكتاب. فكانت النتيجة تيار متدفق من الكتب المرجعية الرائعة مثل Concept of Corporation in 1946، The Practice of Management in 1954 اللي هو هذا الكتاب، The Effective Executive in 1967، Management Tasks Responsibilities Practices in 1973، Innovation and Entrepreneurship in 1985، Post Capitalist Society in 1993، Management Challenges for the 21 century القرن 21 in 1999. وقد قدر دراكر الذي عمل أستاذ في كلية سارة لورنس كوليدج وكلية بنينغتون كوليدج وجامعة نيويورك 30 عام الأخيرة من حياته المهنية في كلية الدراسات العليا بجامعة كليرمونت جراديويت يونيفرسيتي. وفي عام 2002 حصل على الميدالية الرئاسية للحرية، وهي أعلى وسام مدني في الولايات المتحدة. وقد توفي دراكر عام 2005 قبل فترة قصيرة من عيد ميلاده السادس والتسعين. كتاب ممارسة الإدارة لبيتر دراكر.